إليكم بأسماء ونيابة عن إطارات ومنتسبي النقابة الوطنية لممارسي الصحة العمومية، وهي النقابة المعتمدة تمثل السلك الطبي العامل في القطاع العام في الجزائر، بتقديم شكوى يصحبها طلب تدخل من هيئتكم الموقرة بخصوص عرض برنامج تلفزيوني على قناة السهر الحياة سهرة شهر رمضان 2026. إن موضوع الشكوى يخص حلقة من مسلسل المهاجر تدور أحداثها في مستشفى القبة بالعاصمة، ويظهر المقطع سلوكا مهينا غير مقبول لطبيب يتحرش بمريضة في مكان العمل وأثناء أدائه لواجبه المهني، وهو الأمر الذي يتنافى ومبادئ أخلاقية مهنة الطب، ويعكس لدى الجمهور المشاهد نظرة سيئة وسلبية عن السلك الطبي عن المستشفى المعني بالعرض، وهو يتابع بكل هذه المقاطع المخلة بالحياة على شاشات التلفاز والهواتف من خلال تناولها الواسع على وسائل التواصل الاجتماعي. النقابة الوطنية لممارسي الصحة العمومية لا تنفي وجود مثل هذه التصرفات الشاذة وغير المقبولة في قطاع الصحة وفي قطاعات مهنية أخرى، ولكنها ترفض التسويق للرذيلة في شهر رمضان المبارك من خلال برنامج تلفزيوني يستعمل صفة الطبيب ويستهدف استهدافا واضحا للنيل من مكانة وأدميته الاجتماعية والأخلاقية التي من أساساتها علاقة الثقة والاحترام التي تربطه بالمريض ومرافق والموثقين ما يشتبه لي الكتابة المرافق الصحية. في انتظار تدخل هيئتكم الموقرة تقبلوا مني سيدي أجمل العبارات المودة والاحترام. هذا هو فحوى موضوع النقابة الوطنية لممارسي الصحة العمومية بخصوص الحلقة التي قدمها برنامج أو مسلسل المهاجر. صراحة دعارة ما بعدها دعارة أكرمكم الله. ونحن كجزائريين لا يشرفنا أن تعرض مسلسل مثل هذا، والحمد لله درنا عليها لايف البارح وتكلمت عليها أنا باستفاضة وغاضني الحال، وتكلمت معاه عليها أيضا في اللايف نتاع الأخ بوسماحة، وتكلمت عليها يومين خطرة في اللايف نتاعي وخطرة تكلمت في اللايف نتاع بوسماحة وتكلمنا فيها باستفاضة. والحمد لله طالبت أنا النقابة الوطنية لممارسي الصحة العمومية أنهم يتدخلوا لأنها تسيء إلى مهنة الطبيب، والحمد لله استجابت لندائنا ولنداء الكثير من الجزائريين اللي داروا فيديوهات ونددوا بهذا المسلسل الذي يسيء إلى سمعة الطبيب وسمعة المستشفيات الجزائرية وقطاع الصحة الجزائري اللي موجود في الوطن، اللي يخدم ويسهر على حماية المواطن الجزائري ويحميه في صحته وغيرها. الحمد لله تقدموا بهذه الشكوى ورانا ننتظروا، وجامري بيان إن شاء الله سلطة الضبط السمعي البصري توقف هذا البرنامج الخبيث الذي ليس له أي علاقة بآداب ومبادئ الدولة الجزائرية وعادات وتقاليد المجتمع الجزائري، ولا إلى المرأة الجزائرية، ولا إلى السلك الطبي الجزائري، وإلى المجتمع الجزائري اللي راهم يسوقون على أنه الرجل الجزائري يكون خمار ويكون سطايلي ويكون كذا ويكون كذا، ويجي يقول لك باللي هذا واقع اجتماعي. ما كوش واقع اجتماعي. أميت الباطل بالسكوت عنه. إذا كان واقع اجتماعي نحاربه، ما نزيدش نخرجوا إلى العلن ونديروا في موقع ونديروا في عمل درامي ونقول بلي راني نعالج في المجتمع. لا اخي، الأطفال الصغار اللي راهم يتفرجوا ما تبان له بلي راك تعالج، راه تبان له بلي هذا هو الدنيا، راه يقرا راه يتبع، راه يشوف بلي هذاك مافيا وهذيك خدعت فلان وهذيك راحت مع فلان وهذيك كذا. الطفل الصغير راه ترفد، الطفل الصغير راه يرفد. راه عندنا دراري، انا كبير ممكن نفهمك اسيدي ونمشي معاك في الفن تاعك، ماشي في الفن، نمشي معاك ونقول واه سيدي راكم سلطوا ضوء على ظاهره وكذا وكذا وكذا. معليش، هو الطفل الصغير، البنات الصغار اللي راهم طالعين